أعلن الأمين العام لحلف شمال الأطلسي يانس ستولتنبرغ إرسال سفن بحرية تابعة للحلف بقيادة ألمانيا على وجه السرعة إلى بحر إيجا للمساعدة في مكافحة تهريب المهاجرين. قال ستولتنبرغ في مؤتمر صحفي في العاصمة البلجيكية بروكسل، قال إن قائد القوات الحليفة في أوروبا الجنرال الأمريكي فيليب بريدلوف أمر المجموعة البحرية الدائمة للحلف بالتوجه إلى بحر إيجا بلا تأخير وبدء نشاطات المراقبة فيها. لقد اتفقنا على تقديم حلف شمال الأطلسي الدعم للمساعدة في أزمة اللاجئين والمهاجرين، وذلك بناء على طلب مشترك من ألمانيا واليونان وتركيا بهدف المشاركة في الجهود الدولية لوقف الهجرة غير الشرعية في بحر إيجا. لقد قررنا أيضا تكثيف عمليات الاستخبارات والاستطلاع على الحدود التركية السورية.